السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت معكم نشارك واحد الوصفة اللي سهلة وسريعة وتقدروا توجدوها في الدقيقة 90، يعني كل شيء كديروه دقة واحدة وكتخليوها طيب، ساهلة ما غاديش تاخذ من وقتكم. كنحتاجوا الصوصيط، الربيع، la sauce ديال المطيشه، وغادي نحتاجو في التوابل الملحه، بزار، سكينجبير، خرقوم، وغادي نحتاجو بطاطا وشوية ديال الزيتون. كناخذوا واحد الطاجين كيف ما كتشوفوا هكا، كلشي موضح، غير تبعوا غير الفيديو والله ما غتقنعوش منه، كيجي غزال. صافي كي قلت لكم خدينا بطاطا، البصله كنفرشوها هي الاولى، كنزيدو بطاطا هكا مقطعه، تقدروا ديروها دوائر، تقدروا تقطعوها غير قطع عشوائية كيف ما درت انا، يعني ماشي بالضروره، المهم غير قطع عشوائية كيف ما جاتكم قطعوها. صافي هذا هو الطاجين ديال الزربه. صافي غادي تحطوها هكا وغادي نبدا نستف سميتو الصوصيط اللي عندي، الكمية اللي بغيتو. المهم انا غير تنستف هكا، بغيتو تبدعوا بدعوا تفنوا، المهم فقط فكرة شاركتها معكم. صراحة والله الا كيجي زوين اللي كيعجبو الصوصيط. صافي هنا من بعد ما استفناه كيف كتشوفوا معايا غادي ندوزو كنخلطوا هذاك la sauce مع الربيع والتوابل اللي راني قلت لكم، وغادي نخويوه من الفوق. هانتوما تبعتوا معايا. صافي طويجين نحتفظوا به في الجنب. ندوزو دابا هذا la sauce ديال مطيشه، بغيتو ديروا تكونوا موجدين هيا مطيبين la sauce ديال المطيشه. انا فقط استعملت la sauce اللي كيكون واجد ديال المطيشه ديال الحك وخفتو بشوية ديال الماء. هنا ضفت الملحة، البزار، سكينجبير، قزبر يابس، الخرقوم، وخليتهم هكا كنخلطهم كيف كتشوفوا معايا. من بعد ما غادي تخلطوا مزيان غادي نخويهم فوق هذاك سميتو الطويجين اللي راني قلت لكم دابا اللي وريتكم، وغادي ندير واحد الطريفة ديال المطيشه من الفوق وفليفله حارة، وما حتى غادي نسالي ونحطو فوق البوطو، وغادي نضيف ليه واحد شوية ديال الزويته بلديه من الفوق. ها نتوما كتشوفوا هذا الطاجين الدقيقة 90، والله دغيا كيطيب. تقدروا ماشي بالضرورة هكا ديروه للفطور، ديروه مثلا عشاء في الايام ديال الفطر ملي كيسالي سيدنا رمضان ديروه، صراحة كيجي غزال والله. صافي هذا هو الشكل ديالو. صافي سالينا الطويجين كملنا. هانتوما ضفنا دابا زويتينات من الفوق. انا عندي هاد الزيتون مقطع يابس جامد، صافي خديت غير شوية منه وضفتو هكا فوق هاد سميتو فوق الطويجين. صافي وغادي ندوز دابا ندير واحد الدويبيرات ديال المطيشه ساهلين وسراعين، وغادي نزيد عليه واحد الفليفله حارة وغادي نحطوه فوق البوطه كيطيب على نار مهيله، وديروا واحد شوية ديال الزبيته بلديه ملي غادي تساليو كل شيء. وهذا هو الطويجين ديالنا من بعد ما طاب. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، جربوه راه ما غاديش تندموا عليه. ما تنساونيش من les likes ديالكم، les commentaires الزوينة ديالكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.